معاك داك بوركابي نجي نطلقك. تمام. لا. انت مغربية ولا؟ سلام. مغربيه؟ واه، مغربية. بغا تزوجي؟ لا لا، ما بغيتش نتزوج، انا غير خرجت لي باش ندير bataille. بغيتي تبقاي تكبسي؟ كيفاش؟ بغيتي تبقاي تكبسي؟ كيفاش تكبسي؟ يعني ما بغيتيش تزوجي، بغيتي تبقاي تكبسي في تيك توك ولا؟ آه لا، كندير les batailles. les batailles؟ شنو les batailles؟ ما فهمتش. هادو، استنى انا نصيفطها لك هادشي. اه، كتلعبي الماتش. Voilà. واخا، ماشي مشكل. فين ساكنة انت؟ فين ساكنه؟ وانت شنو كدير في تيك توك؟ كتجوز الناس؟ فين ساكنة انت؟ اه. فين ساكنه؟ آه، انا ساكنة في اسبانيا. وانت مغربية منين؟ شنو بلاصه؟ من ريفيه؟ واه. وعلاش ما بغيتيش تزوجي؟ ما عليك حكام ولا؟ لا، ماشي ما بغيتش نتزوج، بصح ما غنتزوجش في les réseaux sociaux مكتوبه. اودي. ماشي ما اودي عاد تزوجي، ولكن شتي حتى بلا réseaux sociaux ما تزوجتيش، عاد تزوجي. كيفاش؟ بلا réseau ولا بلا réseau، انت ما تزوجتي لا بال réseau لا بلا réseau. كيفاش؟ انت قلتي ما نتزوجش في ال réseaux sociaux، قلت لك انت ما لا réseau لا بلا réseau ما تزوجتيش. وانت كيفاش عرفتي ما تزوجت؟ وانت اللي قلتيها بفمك. ماشي مزوجه. انت قلتي ما غتزوجيش. غادي غتهرب لي الفريخ هادي. انت شنو كدير في les lives تيك توك؟ كتزوج الناس؟ كنطلق كنطلق. نهار تزوجي وما يصدقش معاك داك بوركابي نجي نطلقك. لا لا، شكرا. وعلاش ما بغيتيش تزوجي لحد الان؟ علاش؟ Si، بغيت نتزوج، بصح ما الراجل. لا هي السيبه. اه. علاش ما بغيتيش تزوجي؟ ماشي ما بغيت، si بغيت، بصح ماشي باش ما نحوسوش في les réseaux sociaux. انا دي مصيبة كحلاتي، وانت ما حوستي لا في الواقع لا في المواقع. وكيفاش والو. عرفتي؟ شحال في عمرك انت؟ 24. 24 عام، واش كتسناي؟ ما كنستناش. ايوا توكلي على الله. ان شاء الله. ولا بقى شي ديال. توكلي على الله، الزواج الزواج راه زين. اه بصح. والله العظيم الحلال ما كاين ما احسن منه. ان شاء الله. هذيك الوالدة اللي حداك؟ آه si، عمتي والوالدة كاينين في الدار. الله يخليهم لك. امين، شكرا حتى انت. راك مرضية ولا مسخوطه؟ لا، مرضيه. مرضيه، مزيان، تبارك الله عليك. الا راك مرضية راه كتمشي مزيان في الحياة ديالك. اه، ضروري اللي كاين. وشنو المواصفات ديال الراجل اللي بغيتي؟ آه، علاش ما غنلقاش هنا 100%؟ ما ما غيكونش. قلتلكش غتلقايه هنا، راه رزقك هذاك غادي تلقايه اما هنا ولا غتلقايه في السماء ولا في الارض. حنا رزقنا ما عرفناش فين كاين، واش كاين هنا، واش كاين في السماء، واش كاين في الارض. الارزاق متفرقة. دابا انت قلت لك شنو المواصفات، ما قلتلكش غتلقايه هنا، انت غنقروصه. ولا يكون ريفي. يكون مغربي. هي قالت لك ريفي، هي ماماك متعصبه، عصبية ماماك للريف، ماشي مشكل. علاش هي يكون ريفيه؟ ريفي. بغات ريفيه. بسم الله، زيد، يكون ريفي، هي زيد، بسم الله. آه، يكون ولد الناس، يخاف الله، ما يكمي، ما يشرب، voilà، صافي. صافي، هادو هما المواصفات. ايوا، بزاف صوالح غير ما غنقولهمش انا. آه. يلا. الله يسر لك، الله يسر لك، الله آمين، يسر إن لك. شاء الله. شكرا بزاف حتى انت. الله يسر لك الامور والله يخلي لك الوالدين. امين. والله يوفقك ان شاء الله، والله يجيب لك شي ريفي يكون خانز فلوس يشبعك سبوعه ان شاء الله، باذن الله. شكرا بزاف، ربحتيني بزاف. لا لا، ما كاين والو، استر الله وصافي. المهم تشرفنا بك وتحياتي شكرا. لك. حتى انا شرفت بك، شكرا الله بزاف. يسر لك الامور. امين، الله يسهل عليك حتى انت. وتهلاي لي في الوالدة بزاف. شكرا حتى انت، الله يسهل عليك. تهلاي فيها بزاف، وراه الربح منها والخسارة منها. اه بصح. هادشي اللي كاين. يلا تهلاي في راسك. شكرا، السلام عليك. سلامه. نديوش على السي الفقيه، كنديوها على الهضرة مزيانه. الله يحفظك. واش لا، واش راك دايرة شي فلتر ولا لا؟ لا، ها انت، ها كنت فيرتن كان يطلع ها. مرحبا، اسمك الله؟ سميتي ساره. ساره، ساره، ما عمرك ما تزوجتي ولا؟ لا، jamais. شحال في عمرك؟ 29 عام. ها حنا بدينا في السلويه. شنو نجيب la carte؟ حافظه القانون. ساره 29 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في المغرب، في كازا. المغرب، في كازا. ساره 29 عام، ساكنة في المغرب، في كازا. اش كديري في كازا؟ خدامه في الشركة ديال ال tourisme compagnie. اش كيديروا؟ ما عرفتش اش كيديروا. بحال اللي بغى يسافر لشي بلاد اخر، نصوبوا ليه فيزا، كناخذوا ليه اوتيل، كلشي كنديرو. هكاك، يعني بحال قلتي guide. ماشي guide، كنصوبوا لك وراقيك وكلشي. واخا، قولي لي يا ساره، ياك ما كتكمي ولا كتشربي ولا كدير شي مصيبة كحلة؟ ما كنكمي، ما كنشرب، ما كنشيش، ما والو، كنصلي. كتصلي؟ كنصلي. وهذا الراجل بغيتي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ وانا عندي 29، يكون هو من 32 ل 39. مني اعطيني جوج، اعطيني من الى تقريبا من من 31، 32 حتى 39. عطيتيني شحال من رقم دابا؟ من 31 ل 39، ياك؟ من 31 ل 39. وهذه المواصفات ديال هذا الراجل؟ واه، يكون كيخاف الله bien sûr، يكون طموح، كيخدم مزيان. وتا هو ما يكونش كيشرب، ما يكونش فيه شي بليه خايبه. هاكاك، وما عندكش مشكل يكون فين ما كان؟ لا لا، فين ما كان على حساب. كيفاش على حساب؟ وعلى حساب على فين يكون. دابا قولي لي اللي كاين دابا، قولي لي من الاول باش ما وانا قلت لك ما يكونش عاوتاني في كينيا ولا في الصومال ولا. لا، انا كنهضروا المغرب، اما المغرب ولا الناس، حنا تنهضروا الولاد بلادي في المغرب ولا خارج المغرب عادي. في المغرب يكون كازاوي. كازاوي؟ كازا. ولا ما كانش كازاوي؟ لا، اييه، طلعوا لك واحد الكازاوي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كازاوي اخويا؟ لا، رباطي. الله اكبر، دير الكاميرا ديالك. انا ما عجبتنيش اخويا، انا هاد البنت هذه ما عجبتنيش، انا فيا البلية. ديك اش كيقول هذا؟ اش قال هذا؟ صافي يا الفقيه. اش قال؟ اش قال؟ والله ما سمعتو. اش قال؟ والو. والله حتى تقول لي اش قال، بالله ما سمعتوش اش قال. لا، ما نقولش لك اش قال، ويلي. اش قال الدري؟ اش قال؟ اش قال؟ قال لك مبلي مبلي. قال ويلي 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 ويلي، والله حرام هذا، والله يا وليدي الا تزقلتي منا. والله ما سمعتو بالله. يلا، عندنا ساره 29 سنة اللي شوف. حطيت لك ياك تتلقى ليا نبقى يا طالعه. رسول يا رسول الله، الدراري زعما راك راجل بلحيتك وبشلاغمك، طلعتي طلع بالاداب اصاحبي. راه 24000 كيتفرجوا، راه كاين امك، كاين باك، كاين جدك، كاين عمك كيتفرج فيا، كاين والله العظيم الا كاين امهات كيتفرجوا، كاين اباء كيتفرجوا اصاحبي. وكما ما تبغيش امك تسمع تخسر الهضرة، ما تبغيش حتى موات الناس يسمعوا تخسر الهضرة. تخيل معايا صاحبي دابا، ونقول لك واحد القضية، راه اللي كيخسر الهضرة قدام موات الناس راه غيجيب لك الله واحد النهار اللي ما يحترمش لك امك. شوف ليه كيفاش، شوف ليه الشيخ ربط هذا. يلا نفتحوا ال guest، نطلعوا شي نداء اخر، نفتحوا ال guest. اللي بغى يدير نداء يصيفط ال guest. كنبان لك؟ بالعمى. هذا ناري، واخيرا طلعت، سيمانه وانا كنصيفط ال guest. شحال في عمرك انت؟ في عمري 24. 24؟ كنبان صغيرة. وانت باغا تزوجي؟ باغا تزوجي ولا طالعه كتخربقي لنا هنا؟ ولا انا باغا نتزوج، رانا سيمانه وتنصيفط وما باغاش نتزوج. ما كت سكتي بنت لك صغيرة، ياك ما نجيب la carte. لا، كيبان لي شوية باقي عقلك طايش على الزواج. لا لا، ما طايشاش، باقي تبارك الله. عاد شويه. ضروري. انت غتزوجي بهذا الراجل، مثلا انا نتزوج بك، مثلا نط واحد الصباح، انا عزيز عليا كرشي، نط واحد الصباح مشهي وقلت لك اسميتك بعد انت؟ هاجر، نمشي لشي هاجر. بلاصة ونحط تليفون. سميتي هاجر، لا. هاجر، مثلا نط واحد الصباح هاجر قلت لك مرتي العزيزه، تشهيت الهرقمه. اه، الهرقمه هي نحمص بالكرعين، نطيبوا لك. اش غديري ليها؟ ياك غديري ليها؟ يلا انا كنسمع. الحمص وتديري معاه هذيك الكرعين ودير فيه مطيشه والبصله والعطريه والقزبر والثومه وديري في العطريه الكوكوط. بغيت نعرف شنو هي هذيك العطريه، لان بغيت نعرف شنو هي. البزار وسكينجبير والخرقوم، ودير شوية تحميره ودير مطيشه الحك وسد عليه. واش هاد الزمره هادي تغيرك زربات لي على الكرعين. دغيا دغيا يطيبوا، خاصهم مع الكوكوت. صافي. صافي. دابا انت، انا جبت لك الهرقمه، كي غديري لها؟ هي الهرقمه عندك، ها هما الكرعين، اش ديري لهم اول خطوه؟ اول خطوة يكون الحمص مفزق. ياك، يكون الحمص مفزق والكرعين مغسولين مزيان، وديرهم مع دير، لا، دير الكرعين هما الاولين يطيبوا حتى يشدوا الطياب، دير لهم البصله وديك العطريه، وعاد دير من بعد الحمص حيتاش دغيا تيطيب، وتسد عليه ويجي معسل عند الزينات وكوله، تاكل عليه صباع يدك الفقيه. دابا واش غتلقى ليا الراجل؟ اسمك الله. سميتي هاجر، عندي 24 عام. بلاتي نلقى لك شي وريقه، بلاتي راه كتاب عمر ما كناش عمر، بلاتي. سميتك؟ هاجر. هاجر، شحال في عمرك؟ 24 عام. 24 عام. اش كديري؟ كتقراي؟ كتخدمي؟ وما خدامه ما كنقرا، عا جالسة في الدار. ربة بيت؟ ربة بيت. ووالديك في الحياه؟ عادي با وعندي امي وعندي جوج خواتاتي، حنا على البنات. وهما راضين عليك؟ راضين عليا، عزيزه عليهم، قطرة لهم من العينين. ديري ديك، ها دوري، هاي هاي. وها كنتعلم السي الفقيه. مزيان تبارك الله. ها انت، يد فيها ويد ما فيهاش، راه كنتعلم. كتعلمي، بغيتي ديري هادشي ديال l'esthétique؟ وييه، ها ما كاينش الزهر وصافي. مزيان مزيان. هاجر، 24 عام، اش قلتي؟ جالسة في الدار، يا ما كاين لا بلي لا والو، بعدا ما كتكمي ما كتشربي ما حتى حاجه؟ لا، كاينش داكشي. كتصلي شوية ولا والو؟ كتحطي جبهتك الارض شوية ولا والو؟ وكنصلي وكنقطع. وعلاش؟ كنصلي وكنقطع، ما شاداش. كنتمنى ربي يهديني ونشد فيه ديال بصح. ان شاء الله هاد الشهر ان شاء الله تجي فرصة باش نشدو في الصلاة، ما نحيدوهاش مرة. واخا، وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ 30، 29، 29 الفوق. قولي لي من الى، قولي لي من الى اختي، الله يرحم والديك، من الى والدار البيضاء. شنو قلتي يا سي الفقيه؟ من الى والدار البيضاء. من 28 حتى 40، من 28 حتى 40. من 28 حتى 40، واخا. معنا هاجر، بدلي البلاصة راه ما عندكش ال réseau، بدلي البلاصة. قلتي بدلي البلاصة راه ما عندكش ال réseau. هادي مالك؟ والعداوة والعداوه. اسكت اسكت، سير سير بحالك. هادي مالها غتهربوا ليا؟ والعداوة وماذا هذا في القلادة؟ وما كنسمعكش السي الفقيه. ها احنا جينا. والسي الفقيه، ما تنسمعكش، واش ال réseau من عندي ولا من عندك؟ حنا اللي سايقين الماشينه. الو. والسي الفقيه، راه ال réseau واقيلا قليل، وال réseau واقيلا قليل. ما عندكش ال réseau اختي، ال réseau ما عندكش اختي، تعصبيني، عصبتيني عصبتيني، ماش نبقى نتسنى انا مليار الف عام، ما عندكش ال réseau اختي، لا حول. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله خويا العزيز، بخير؟ الله يحفظك، بارك الله فيك، وانت مزيان؟ لا قدرتي تحط تليفون اخر على شي بلاصة وتريح معنا. كاع. راك منور ما شاء الله. بارك الله فيك، الله يجازيك بخير حتى انت والسي فقيه. كي داير، بخير؟ بارك الله فيك، الله يطول عمرك، وانت مزيان؟ شحال في عمرك؟ 31. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اسمك الله خويا؟ ايوب اخويا. ايوب، سي ايوب مرحبا. الله يحفظك، ترحب بك الجنه. ايوب شحال في عمرك؟ 31 سنه. 31. في ساكن؟ ساكن في باري. عندك الاوراق؟ عندي. الاوراق ولا الجنسية؟ لا، عندي 10 سنين. الاوراق. اش كدير اخويا، خدام؟ اش كدير؟ عندي صالون ديال la coiffure، ديال barber shop. ديالك؟ كاين الدار، كاين كلشي؟ كاين كلشي الحمد لله. الحمد لله. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. وعلاش؟ جينا، تعرف الغربه، يلاه كيبغي يتقاد بنادم مع راسو، يدير وريقات ويجري هنا ويجري هنا، يدير مستقبل، وعاد كتفكر في داكشي. خير ان شاء الله. ايوب 31 عام، ساكن في باريس، منين في المغرب الاصل؟ اكادير الشلح. اكادير، تحية للشلوح ديال اكادير. الله يحفظك، بارك الله. عندك الوريقات، خدام، عندك محل ديال الحلاقة ديالك. قول لي اخويا ايوب، ما مبلي حتى حاجه، الحمد لله. لا، الحمد لله. كي داير مع الصلاة شويه؟ كنصلي. صلي شويه، الله يتقبل. وهاد السيدة اللي بغيت تزوج بها السي ايوب، شحال بغيتي يكون في عمرها ما بينه وبين؟ تكون في عمرها من 22 حتى 30. مناش؟ من 22 حتى 30. من 22 حتى 30. والمواصفات ديال هاد السيدة؟ تكون كتعرف الله ودير الفولار وكلامي هو الاول صافي، هادشي اللي كاين. ما تخدمش، تخدم الا اقتضى الحال تخدم، ولكن انا de préférence ما تخدمش. je m'en occupe de tout، غادي داكشي اللي خصو يدار غادي نديرو كراجل، وهي دير الواجبات ديالها كامراة، والله يدير اللي فيها الخير. وما عندكش مشكل تكون فين ما كانت؟ تكون فين ما كانت، الارزاق بيد الله. ها تكون غير معقولة ومرضيه. داكشي. يلا البنات اللي بغاو يتزوجوا، هو السيد تبارك الله ما خصو حتى شي خير، بدارو بخدمته، الحمد لله بخير، بغا غير شي بنت الناس للزواج الحلال. الا كان شي اخت مهتمة تكتب لي انا، الا كان شي اخت مهتمة تكتب لي انا نطلع شي اخت من واحد مناش قلتي من 22 ل 30 ياك؟ ان شاء الله. بغينا شي اخت من 22 ل 30، من 22 ل 30 عام، من 22 عام ل 30 عام. كاينه شي اخت هنا من 22 ل 30؟ هادشي نشوفو هنايا. انا شوفوا هاد السيدة هادي، ونشوفوا هاد السيدة هادي، ونشوفوا هاد السيدة هادي، يلا ونشوفوا هاد السيدة هادي. عم وحده طلعت. السلام عليكم. السلام عليكم. بلاتي سي فقيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير؟ بخير. لاباس؟ تحولي اختي، ما عندكش ال connexion، تحولي، ما عندكش ال réseau. ودابا؟ كي دايرة، بخير؟ شحال في عمرك انت؟ دابا 24. بغيتي اخويا تهضر عليها؟ ما كديرش الزيف. ما كديرش الزيف. ورا شكون اللي كدير الزيف دابا؟ راه قليل، انت اللي غدير لها الزيف. واش سي ايوب سمعتي؟ ماشي مشكل، الا كانت غادي ديرو، الا تفاهمنا وكانت غادي مقرر ديرو، ماشي مشكل. قولي دابا راه وحده تا مشات تا دارتو، راه وحده تا دارتو وعاود حيداتو. قالت لك انا يلاه ما عرفت شنو هو، قالت ما كانت مقتنعة وعاودت ما اقتنعاتش، وعاودت حيداتو وعاودت اقتنعات وعاود ما اقتنعاتش. حيت دابا البنات كيقتنعوا كيما كيقتنعوش، فهمتي؟ عندهم واحد شوية بحال اللي نقول لك ما عرفت والله، ما عرفتش، كيقتنعوا كيتبدلوا. الله يهدينا. واش فهمتي؟ شوية كيجيوني ما عرفت، ما عرفت. المهم شوف، انك لن تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. ما شاء. راه ماشي الزيف. اشوف القلب اش فيه، شوف القلب تكون معقولة، تكون بنت الناس وتكون تحفظك في الغيبة ديالك، ما تبيعكش رخيص وما تخونكش وما تغدركش وتموت معاك في الحلوة وفي الحارة. هذيك هي اللي بغيت انا، واش فهمت؟ الحاج. تهضر معاها وشوف حتى هي تسولها وتسولك والله يسر لكم. السلام عليكم اختي، ça va؟ وعليكم السلام. مزيان، شنو انا سماك الله؟ صفاء. انا صفاء. ايوب. شحال في عمرك؟ 24 سنة، 24 سنة ياك؟ 24. كتسكني في المغرب؟ اه، في المغرب. فين بلاصة؟ شلحه في خنيفره. الله يبارك. ما عمرك ما فات لك الزواج ياك؟ زعما مطلقه؟ لا. ما عمرك فات لك الزواج، ما شاء الله. لا. بغيت نسولك، ما عندكش مشكل انت؟ تحاولي سيري حدا الشرجم ديال خنيفره، طلعي على الشرجم شوية باش يجيك الرزق، طلعي على شحال كيجي الشرجم هاكا. صافي بارك، صافي جلس، صافي وقف، صافي بارك، مزيان. نبقى واقفة. صافي هضري معاه. قلت لك ما عندكش المشكل انت تجي لاوروبا ولا شي حاجة بحال هكا؟ لا، ما عنديش مشكل. شنو هما المواصفات ديالك بالنسبة للراجل اللي يقدر يكون راجلك ان شاء الله؟ شنو هما الشروط اللي تشرطي عليه والمواصفات اللي بغيتي يكونوا فيه؟ يكون عاود الناس، انا كاع ما عنديش شروط. ما شاء الله، الله يسخر. وانا عجبتك ولا لا؟ لا. انت زوين. الله يحفظك، بارك الله فيك، الله يجازيك بخير. وانا جبته. شنو نقول؟ ما شاء الله، الله يبارك. قولي لي شنو الشروط ديالك انت يسمع. انا قلت لك غيكون ولد الناس وكيعرف بينه وبين الله. انت كتصلي اختي؟ كتصلي؟ دخلوا على خوتها. او شريفه. انا شريفه. انا سي فقيه. انا سي فقيه دابا ماشي نتحرك. كمل اخويا. شنو الشروط ديالك للسيد؟ شنو الشروط ديالك انت؟ قلت لك السي فقيه يكون غا ولد الناس. يكون غا ولد الناس. قال لك هو راه سولك، قال لك واش كتصلي انت؟ ايه كنصلي والله، ضروري. قال لك راه كتصلي. ما شاء الله، الله يبارك، الله يسخر الامور. شنو بالك السي فقيه؟ شنو بان لكم نتوما؟ نتوما اللي خصكم يعني الا تفاهمتوا هضر معاها وتهضر معاك وتعارفوا في اطار المعقول، في اطار القانون، تسولوا وتسول في اطار الاحترام، وان قال الاحترام راه كاين ال bloc في اطار المعقول. نعرفك وتعرفني عادي، امور عادية، عائلتك عائلتي، المسائل اللي خصك تعرفها وتعرفها فقط، هذا هو اللي كاين. ولا تفاهمتوا الله يسهل لكم. راه اللي باغي الزواج راك ولا باغي الزواج راه يجي عند والديك مباشرة، ما غيبقاش يهضر بزاف. انت باغي تبقى تعرفت انت واحد 3 سنين ولا 4 سنين ولا شنو؟ لا لا لا، انا عندي 31 سنة، الله يجعل البركة. بين شي حاجة اللي هي انت والديك مازال في الحياة؟ سي فقيه. مازال في الحياة؟ واخا، ايوا صافي تفاهمت وياها ولا تفاهمتوا ولا وصلتوا واحد النتيجة مزيانه، سير توكل على الله لوالديها. الله يسخر الامور. لا الحاج. دير لها متابعه، درتي لها متابعه؟ مازال دابا ندير لها. انا نديرها لك سي فقيه، انا درتها لك. c'est bon. درتي متابعه؟ درتي لهم درتي المتابعة صافي. الله يسر لكم الامور والله يوفقكم الخير، ونتمناو لكم مسيره موفقة ان شاء الله. امين، الله يجازيك بخير السي فقيه. يلا تبارك الله عليكم. الله يسر لك الامور، الله يسخر. السلام عليكم. السلام عليكم.